حالي ناقصك سعاد، عم اقول لك ما قلعته، ما قلعته يعني ما قلعته. شيء لك ابي هي فهمانته وبتعرف دواء، يعني عم تربيه. ليش من صغره؟ الله لا يكبره ان شاء الله، لسه بده تربايه؟ لك من صغر عقله، لكن حدا بيعمل عملته. والله في غيره عملها. ابي اطلعي حطي لنا عشاء انتي، روحي. ايه يا مو اطلعي، اطلعي تقبريني وشوفي لنا العروس بركي جوعانة. اطلعي يا ابي، اطلعي. يا بي تقبر قلبي كرمال خاطري، طول بالك على امي شوي. خلص هلا اطلعي روحي. يلا حاضر. روحي يا ابي روحي. وان شاء الله بدك اياها تتعشى معنا الخانو؟ لك سعاد انا بقعد انا وياها، انا معقول اقعد انا وياها على العشاء ولا على الله يرضى عليكي، لك شو صاير لك؟ والله قلع لي. حاضر، امرك على عيني وراسي مثل ما بدك تصير. سعاد، طب هلا بعد العشاء شو؟ بعد العشاء بتنام هون بهالمخدع وبقفل عليك. ايوه وانتي؟ انا ما عليك، بنام بالمربع وهي المفتاح. استنى يا ابن عمي استنى. شو؟ لساتها مقبورة يا عمو. طلعت قبرني طلع. خلاص. نظرك بالارض. شوفي مين يا مو، شوفي مين. حاضر يا عمو حاضر. وين امك؟ فوتي اختي فوتي. خير من على بكرة الصبح يا عمو، هذا سعيد. ما تحكي هون، ما بدي حدا يسمعنا. امشوا امشوا لجوا. بتوطي صوتك وما بتنبهتي. هاتي احكي لي شوفي. طالع براسه شغلات وشغلات، شي بده يسكر الدكان ويبطل يترزق، وشي بده يسكن لي بالجامع، أنا ما عاد فهمت عليه شي يا مو. الله لا يقشعه خير، شو بده يتمشى هو الثاني؟ وقال لك الشغل حرام؟ لك اخلاقه براس مناخيره، لك بفيق من الصبح عم يخانق دبان وشه. ومد ايده عليكي يا بورا، مثل يوم يومه ايده طويلة سعيد. اهلين يا ابي. وقالوا لسليم ما يفتح الدكان؟ ايه والله. سمعان؟ اوعي بالاوضه اوعي. جاهزين ابن عمي. ما بدك تكسر السفرة يا ابي؟ شو بدك احسن من هيك كسر السفرة عندنا بكرة الصباح؟ كتر خيرك على الصباح والله ما شاء الله حولك. شو رح تساوي ابن عمي؟ شو بدي ساوي يعني؟ خلص ما عليكم مني، اتركوني بحالي. بس بدي اياكم توطوا صوتكم، مو ناقصنا جرصة، في عنا غيرها بالبيت، فهمتي؟ فهمتي؟ فهمت يا ابي فهمت. راسي اعصابي. الله يصلحه، ليش هيك عم تعمل؟ والله ما بعرف يا سارة، لو بعرف برتاح، بس مو هي هي فوزية اللي بنعرفها، المسكينة الآدمية اللي إلها تم ياكل ما لها تم يحكي. لتكون بدها تحرق قلب جوزها. بدها تحرق قلب أبو بدر، بتقوم تحرق أعصابنا كلياتنا. لك يا سارة البيت ما عم يهدى من الخناق والمشاكل والصوت العالي. ايه وشو حلتها؟ والله ما بعرف، الله يهديها. مرت عمي، عمي أبو عصام عم يفوت لعندها. ايوه شو يفوت لعندها؟ انت ما بتعرفي لعمك ابو عصام ما بيعمل هيك شيء بنوب. والله ماني عرفانة شو بدي اقول لك، الله يصلحها ويهديها. امين امين يا سارة، الله يخلصنا من هالمصيبة. بس انت طولي بالك. طولي بالي لك بنتي، طولي بالي.